في احداث الخليج. يا الله يا دابر صلاة المصلين، يا مرسل خير البشر، بالرسالة تحفظ امام المسجدين الشريفين اللي بذل رضاك، حاله وماله هو قلبنا النابض وهو قرة العين وحنا لياجات اللوازم، رجال فهد الفهود اللي يقود الملايين لو يصفق البحر المحيط ارتكاله، وفهد الزعيم اللي بداله براهين حيدني ذري من تذرى بجاله، وولي عهد الفهد بالعسر والليل عند الشدايد ما ندور بداله، ريس حرس ناجح بكل الميادين بالنصر والتوفيق كل من دهاله، والنائب الثاني صهوط المجانين سلطان سلطان السعدان فاله، يرد كيد الكايدة الصاعين بجيش على الله عزته واتكاله، وتعيش يا نايف حكيم الحكيمين انت عمود الامن وانت ظلاله سيف على رقاب العصاه المضلين محطمه للظلم، واهل الضلاله يا ملوكنا يا مدرين المواطنين بالشرع والسنه وحكم العداله، انتم حماه الارض والعرض والدين وموردين اللي بصار حباله، سلام من قلبي سلام المحبين عداد براكن ينور اشتعاله ما مثلكم، فوق البسيط السلاطين نور يجلبنا، دروب الجهال يفدنكم من لبش والقوانين اللي نسوا معروفكم، والجمال اللي على غزو البلاد متواصين دارت عليهم، فالاخير المحاله صدام جازف ان الزين بكشين، وهذا السواته اهل الردى والنذاله اللي على غزو البلاد متواصين دارت عليهم، فالاخير المحاله صدام يا طفي ان الزين بكشين، وهذا السواك اهل الردى والنذاله فك المساجد في وجيه المصلين وحكم على روادها بغزاله، صدام ما تذكر قضيه فلسطين يا خاين الاسلام في كل حاله، ورطت نفسك والثلاثه المساكين والخامسه اللي راك يتحب عقاله ورميت شعب الرافدين البريين في مهلكه في حرب مالك وماله راح طعام مهكفات الجلاحين، وكم بيت في بغداد يتموا عياله يوم اطلقوهن السوات الشياهين، وسطون الحربي يظل ظلاله حامت على بغداد بين الصلاتين بين العشاء والصبح، ضيق مجاله يا الكويت انتم علينا عزيزين على الصباح، وشعبهم بالكمال هالوعد يا جابر على اهل الوفادين يا دار ابو فيصل يحدد مداله يعيش شابك يا الكويت وتعيشين، يعيش شابك يا الكويت وتعيشين، لابد ما يتلفرج لو بعد حين، علم انتزه قلبه ملكنا وقال احنا سعوديين بالعهد وافين فينا الشجاعه والوفا والاصاله، حلوين في حال وفي حال مرون مرون على الطاغي يعجل زواله، والسلام عليكم.